يا رب، إني أمد إلى رحمتك يدي، وأضرع إلى فيض كرمك بقلبي وسمعي وبصري، وأرجوك لديني ودنياي وجميع شأني، فإن كرمك ينال المطيعين والعصاة، ورحمتك وسعت كل شيء حتى المتمردين العتاه. يا رب، إني أمد إلى رحمتك يدي، وأضرع إلى فيض كرمك بقلبي وسمعي وبصري، وأرجوك لديني ودنياي وجميع شأني، فإن كرمك ينال المطيعين والعصاة، ورحمتك وسعت كل شيء حتى المتمردين العتاه. يا رب، إني أمد إلى رحمتك يدي، وأضرع إلى فيض كرمك بقلبي وسمعي وبصري، وأرجوك لديني ودنياي وجميع شأني، فإن كرمك ينال المطيعين والعصاة، ورحمتك وسعت كل شيء حتى المتمردين العتاه. يا رب، إني أمد إلى رحمتك يدي، وأضرع إلى فيض كرمك بقلبي وسمعي وبصري، وأرجوك لديني ودنياي وجميع شأني، فإن كرمك ينال المطيعين والعصاة، ورحمتك وسعت كل شيء حتى المتمردين العتاه.